السلام عليكم، انا فاطمة الزهراء الكاس، مرت محمد السكاكي ملقب مول كاسكيطه. اليوم جيت نهضر اليوم الخوت باش تصنتوا لي. انا الزوج ديالي كانت عنده شكاية ومشيت انا وياه نهار ثلاث، نهار الاربع في الصباح مشيت انا وياه ومشينا على اساس كان عنده واحد المشكل مع دوك الناس ديال طنجه. مشينا باش نسويو الامور وداكشي. ملي مشينا تماكين فكنتفاجئ انا بالامر الاعتقال ديالو. مشيت انا والزوج ديالي وفي واحد اللحظة كنتفاجئ بالامر الاعتقال ديالو. اليوم انا جيت باش نقول لكم كاع داكشي اللي تكتب عليه اولا اللي تقال على داك السيد راه ما منو حتى شي حاجة. 14 شكاية ديال النصب هذه ما فيها حتى شي حاجة. انا اللي بغى يعرف اكثر المعلومات يجي ويتاكد، لان هاد 14 شكاية ما كاين حتى واحد لا حط لا سميتو لا حتى شي حاجة. هذه اول نقطة. وثاني حاجة، هاد السيد هذا تعتقل بداك الفيديو اللي كان رمى على ديك السيدة اللي في اكادير، اللي كان قال واحد المشعوذة وانا نهار الاربعاء مع 7 العشية الاخوان غادي نتصرح وغادي عندي دلائل وداكشي موثق باش نقولوا لكم. فلهذا الامر هذا ملي مشيت انا والزوج ديالي وبغينا قلنا زعما كاين غادي نسولوا الامر، فكنتفاجئ بالاعتقال ديالو من بسبب هذا الامر هذا. الناس كيقولوا لا راه دا فلوس عباد الله، راه السيدة بنت مي فتيحه الا كتشوف فيا دابا وراه تعاون معكم حتى نتوما، راه اليوم بغاكم توقفوا معاه. وبالنسبة لديك البنت نعيمه العسلوجي اللي قالوا حتى هي راه دا لها رزقها، هذاك السيد كاين الاب ديالها، بغيتو هذا الاب ديالها يشد نجيبوه وتسمعوا ما حتى حاجة ما داير حتى شي واحد رزقه. هذا السيد هذا خدام خدمته، راه الناس كاملين نتوما كلكم كتعرفوه، وعنده الناس الحمد لله اللي كيبغيو حتى اللي ما كيبغيوش مرحبا ماشي مشكل. ولكن انا اللي بغيت نقول لكم، بغيت نوضح لكم واحد الصورة، وهاد النقطة كنعاود ناكد عليها الاخوان، راه هاد السيد هذا كيقولوا نصاب، راه حتى واحد ما دا ليه الرزق ديالو. البنت ديالو.